اغلاط رد بالك تعملها في حصة الكتاف، تنجم تتسبب لك في اصابات بليغه. l'exercice الاول لهنا برشا tension على l'articulation، المفصل نتاع الكتف قاعد يعاني. donc نلم مرافقي القدام ونهز les haltères وما نضربهمش في بعضهم، ونخدم ب charge مناسب ليا انا ولخدمتي. l'exercice اللي من بعده لهنا برشا سرعة مفرطة والمجال الحركي خاطئ، المعصم قاعد يطلع أكثر من اللازم. donc يلزم المرفق و les épaules يكونوا فرد niveau والمعصم متجه إلى الأسفل، هكا يكون التمرين صحيح. التمرين اللي من بعده الثالث برشا tension على les vertèbres lombaires، ولهنا تنجم تسبب لي اصابه. donc نقص في الوزن، نخدم charge نجمو ونخدم مجال حركي صحيح، ولهنا نستهدف عضلة الكتف الامامي. لهنا التمرين خاطئ تماما والمعصم قاعد يطلع اكثر من les épaules. هو المفيد لازم يكون يطلع المرفق و l'épaule فرد niveau.